قبل ما ندخل فعليا بوردبريس رح احكي شوي عن بيئة التطوير يلي انا ضمنها. حاليا انا عم استخدم ويندوز كلوكال سيرفر، عم استخدم وامب سيرفر، واصدار PHP ضمنه هو 7.4. ضمن الكورس هذا الشيء ما رح يفرق معنا لان ما في ميزة خاصة كوني موجود على ويندوز او لينوكس او ماك. ايضا فيك تستخدم اي لوكال سيرفر وفيك تستخدم اي اصدار من PHP بشرط يكون فوق ال 5.4. بالاضافة لهالشي انا بستخدم فيجوال ستوديو كود ككود اديتور، وايضا انت حر تستخدم اي كود اديتور مناسب لك. حاولت قدر الامكان يكون تركيزنا على ووردبريس نفسها بغض النظر عن السيستم والادوات اللي عم نستخدمها. ضمن فيجوال ستوديو كود في اختصار مهم انا رح استخدمه ببعض الاماكن، هو كنترول دي. لو كان في عندك نص او كود وقمت بتحديد كلمة ما، فعند الضغط على الاختصار كنترول دي بيتم تحديد نفس الكلمة في حال كانت موجودة بمكان مختلف من الكود. هاي كانت كل الملاحظات اللي بدي احكيها ببداية الكورس، وهلأ فينا نبدأ باننا نقوم بتنزيل ووردبريس. اول شي لازم نعمله هو اننا ننزل الكور فايلز من الموقع wordpress.org/download. بمنتصف الصفحة تقريبا في زر داونلود ووردبريس وبجانبه مكتوب رقم الإصدار الأخير، ولو ضغطت عليه رح ينزل عندي ملف زيب في ملفات المشروع. عندي ضمن وامب سيرفر أنا قمت بإنشاء مجلد اسمه WP-course، ورح يكون هو المجلد اللي بداخله مشروعنا. وبهالشكل بيكون عنوان موقعنا لوكالي، يعني على جهازي هو localhost/WP-course. رح افتح الزيب فايل اللي نزلته من موقع ووردبريس، بداخله رح لاقي مجلد اسمه ووردبريس، وايضا رح افتح هذا المجلد حتى اوصل لملفات المشروع. هون منلاقي 3 مجلدات وفي 16 ملف ايضا، ممكن يزيدوا او ينقصوا باصدارات لاحقة. رح قوم بتحديد هي المجلدات والملفات وسحبها على اللوكال سيرفر بحيث تكون موجودة مباشرة داخل المجلد WP-course. بعد هيك رح يكون لازم للموقع قاعدة بيانات، وبالتالي من PHP-myadmin رح قوم بإنشاء قاعدة بيانات جديدة رح سميها WP-course، واختار إلها encoding وليكن UTF-8 MB4، ومن ثم اضغط Create. الخطوة التالية هي زيارة مجلد مشروعنا من خلال المتصفح. لما منزور الموقع لأول مرة لسه ما بيكون تم تثبيت الكونفيجوريشنز، وبالتالي ووردبريس رح يدخلنا ضمن الانستوليشن بروسيس. بالبداية عنا إعدادات اللغة ومطلوب فيها فقط تحديد لغة الموقع. أنا رح أترك اللغة إنجليزية وأضغط Continue. بالواجهة الثانية مطلوب تحديد إعدادات قاعدة البيانات. بالبداية عنا اسم الداتابيس، رح استخدم الداتابيس اللي أنشأتها من شوي WP-course. اسم المستخدم عندي هو root، وكلمة المرور على جهازي هي empty string. الداتابيس هوست هو local host، والتابل prefix هي WP_ حاليا. أنا رح أغيرها ل WPC_ اختصارا لووردبريس كورس. تقنيا التغيير هاد ماله إجباري، لأن البريفكس بيتم استخدامها كبداية لأسماء الجداول اللي موجودة ضمن قاعدة البيانات. بشكل افتراضي البريفكس هي WP_، لكن الأفضل هو تغييرها حتى نميز جداولنا عن جداول تانية قد تكون موجودة ضمن نفس قاعدة البيانات. بعد هيك رح أضغط على Submit، ولو كانت الإعدادات اللي قمت بإدخالها صحيحة رح نشوف عبارة Alright مع زر Run the Installation. ضمن الواجهة التالية مطلوب نحدد اسم الموقع، أنا رح سميه WP-course. بعد هيك عنا اليوزر نيم الخاص بمدير الموقع، والحقل التالي هو حقل كلمة المرور. ووردبريس اقترح علي كلمة مرور، أنا رح انسخها واحفظها عندي. بعد هيك رح قوم بإدخال البريد الإلكتروني الخاص بالمدير، وأخيرا رح أضغط على Install WordPress. بعد ما يتم التنزيل بحصل على تأكيد بأنه تم التنزيل بنجاح مع رابط لدخول لوحة التحكم. رح أضغط على هذا الرابط، ووردبريس رح ينقلني للملف wp-login.php. هنيك رح قوم بكتابة اسم المستخدم وكلمة المرور يلي قمت بحفظها، ومن ثم أضغط على لوجين. هيك بكون وصلت للوحة التحكم الخاصة بموقعنا الجديد. لو بدي شوف الموقع نفسه بقدر اضغط على اسمه بالزاوية بالأعلى. الرابط هو localhost/WP-course، والشكل الحالي للموقع هو بسبب وجود ثيم اسمه 2020، والثيم هذا موجود بشكل افتراضي ضمن ووردبريس. هلأ لو دخلت مرة تانية لمجلد المشروع ضمن وامب سيرفر رح لاقي ملفين جداد هن .htaccess و wp-config.php. عدم وجود هي الملفات سابقا كان هو السبب بأنه ووردبريس دخلنا ضمن الانستوليشن. وأيضا لو انتقلت لقاعدة البيانات WP-course رح لاقي فيها 12 جدول، وموجود باسم كل منها البريفكس اللي حددناها. هيك بيكون صار عنا مشروع ووردبريس. بالفيديوهات القادمة رح نتعرف عليه أكثر حتى نقدر نبدأ نغيره كليا.